السلام عليكم، صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح بصحة جيدة وباحسن الاحوال. جيتكم زيارة خفيفة ظريفة بفيديو صغير صغير من خلطه عجيبة رهيبة راح تفرج عليكم وتنحي عليكم الغمة، خاصة التويوات هكا تاع العيون ولا تويوات تاع الدوش. voilà، شوفوا انا عندي هنا زوج راهم شبه تصددوا، واحد راهو grave، واحد يعني راهو شوية. قلت نخدم هاد الخلطة باش نسهل عليا الامر، ما بقاش غنحك يعني بالخف ولاو يشعلوا شعل. عندنا هاد le gel magique يعني ولا اروع منه، متعدد الاستخدام. شوفوا في la salle de bain، يعني في الزرابه، في ال four، في الطناجر، في الماعن، وين تستعمليه يستعمل. ومن اهم من هذا الشيء يعني يخدم روعه روعه. وعندنا هذا المسحوق cristaux، يعني تحبي تشريه بودغ، تحبي تشريه كيما نقولوا كيما هكا كي الملح. دوك نوري لكم تاني كيفاش يجي، يعني تصيبيه في ال supérette وما راهوش غالي. هذا البودغ شريتها وقيله 12 mille لباطه، وهذايا او يدير 10,000 لل sachet. شوفوا تحبوا ديروا هذا ولا ديروا البودغ، يعني واش عندك في البيت، الجود بالموجود. voilà، يعني عطيت لكم الزوج طرق. واش راح نديرو؟ رايحين نحكمو قدرة ولا عفسة هكا تسخني فيها الماء، نديروها فوق الفرنو، نخلو الماء تاعها يغلي كيما راكم تشوفوا معنا، وبداو الفقاعات يطلعوا. خليت لها اغلى مليح الماء، وش جيت ضفت عليها شكاره خميره كيميائية، يعني خميره تاع الكاطو، تفرغيها لداخل فيها. شوفوا كيفاه تتفاعل، وتزيدي عليها مغرف تاع gel magique، ديري مغرف لداخل. الا كانت انا ما استعملتش فيها بزاف، يعني استعملت غير شوية، درت مغرف صغيرة، ولا انتي عندك بزاف اشياء ديري مغرف كبيرة. ونزيدو عليها ملعقة من المسحوق ال cristaux، ملعقة ولا ملعقتين، ولا درتي هذاك اللي جاي كي الملح ديري تانيك ملعقة ولا ملعقتين. تخليهم هكا كامل يتفاعلوا، نحركوهم باش المكونات كامل يتخلطوا مع بعضهم وي يعني يذوبوا. شوفوا المغرف برك حطيتها غير من فوق، حركت بها، شوفوا كيفاه يتبريي. ونجو ندخلوا هذوك الانابيب ولا تبيوات ولا العيون كيما حبيتي سميهم، نحطوهم للداخل، نخلوه يغلي معاهم، هاد المكونات يغلو معاهم شوية. بعد ما يغليو تجبديهم وهما هكذاك سخونين، يعني تبقاي مستمرة في الخلط. جبدتهم هما هكذاك سخونين، شوفوا كيف راهم، يعني راهم شربوا مليح من هذاك الخلطة اللي خدمناها. وجبت معايا هاد الحبل اللي فيه شغل هكايا سنينات هكا غير صغار، شغل تاع الاجاكس. واش تروحي ديري؟ تبقاي تحكي فيه هكا، راكي تحكي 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 حتى تكملي. وهذه هي النتيجة النهائية كيفاش خرجوا العيون تاعنا. bon، عندي واحد يعني راهي la couleur تاعو argent مليحة، وعندي واحد la couleur تاعو رايحة شغل ال bronze، argent bronze، على هذيك راهم يبانو شغل متغايرين. voilà، شوفوا كيفاش خرجوا. ان شاء الله la vidéo هذا الخفيف ظريف يكون نال الاعجاب تاعكم وتكون عجبتكم الوصفة. كانت عجبتك الوصفة حبيبتي بارطاجيها مع احبابك وناسك باش تعمل فائدة للجميع. ما تبخليش علينا بال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد. ودوك ما بقى لي انا نقول لكم تلاقى مع فيديوهات جديدة والسلام، وتواصلوا معنا في صفحة انستغرام بنت العاصمة ديزاد.